11 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من بي بي سي، وهذه أبرز العناوين. الرئيس الأمريكي يعلن حالة الكوارث للمرة الأولى في تاريخ الولايات المتحدة بعد تسجيل أكثر من 20,000 حالة وفاة بسبب وباء كورونا. السلطات السعودية تمدد حظر التجول حتى إشعار آخر للحد من تفشي الوباء، وسلطنة عمان تسجل 53 حالة إصابة جديدة. المسيحيون الكاثوليك يحتفلون بعيد الفصح في منازلهم وسط قيود مشددة، وبابا الفاتيكان يدعو إلى عدم الاستسلام للخوف. والبنك الدولي يقول إن دول جنوب آسيا تشهد أسوأ أداء اقتصادي لها منذ 40 عاما بسبب تفشي وباء كورونا. الحادية عشرة بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من بي بي سي، وهذه أبرز العناوين. الرئيس الأمريكي يعلن حالة الكوارث للمرة الأولى في تاريخ الولايات المتحدة بعد تسجيل أكثر من 20,000 حالة وفاة بسبب وباء كورونا. السلطات السعودية تمدد حظر التجول حتى إشعار آخر للحد من تفشي الوباء، وسلطنة عمان تسجل 53 حالة إصابة جديدة. المسيحيون الكاثوليك يحتفلون بعيد الفصح في منازلهم وسط قيود مشددة، وبابا الفاتيكان يدعو إلى عدم الاستسلام للخوف. والبنك الدولي يقول إن دول جنوب آسيا تشهد أسوأ أداء اقتصادي لها منذ 40 عاما بسبب تفشي وباء كورونا.